هلا والله بالشباب، حياكم الله. فيديو جديد لعبة Modern Warship. الصين وما ادراك ما الصين. بلعبة Modern Warship سيطرة تامة كبيرة كثيرة على اللعبة وقطعة ال Royal Pass. سوينا عليه مقطعين فيديو، لكن راح يسوي عليه مقطع ثالث. حبيت السفينة انا جدا، وصراحة لازم الكل يجيب هاي السفينة. حلوة، فرقاطة جميلة، امكانياتها عالية، ومع الصين مش حتقدر تغمض عينيك يا صديقي. DF 17، SR 5، WAZ، HPG 17، Type 1130 FL، كل صيني على بعض. الصيني مع الدفاع المغلق والمدفع المغلق والصاروخ المغلق والتوربيد المغلق. و like والمشاركة، وخلينا نشوف ال online. Okay اصدقائي، Gerald Ford، عندنا Enterprise. Okay، يلا ان شاء الله بالحامل يطلع يكشف لنا يا شباب. اسمع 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 اسمع، اضربني من مدفع. لا، شكله ابو الحامل مو يم السالفة. الو ابو ال Enterprise، الو، test my friend. ترى كشفونا، فك عيوني. حلوين. ويلي يابا، ويلي يابا. دق. هذا ما انت راح يموت، راح يموت. مات. قلت لكم انت راح يموت، لقد مات. هذا شنو قدامي؟ اهلا وسهلا. لا عيب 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 يا ولد عيب. اوب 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 اوب. الله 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 الله. We have no chance. I'm sorry my friend. I'm so again again. إلى الجولة الثانية. هلو، حاطين الحامل جاي bot لك. فديتك ابو الشركة، فديتك صدق كذب. وهاي كون قدامي لا يشاقون. ليش؟ شنو سببها هاي؟ شنو سببها؟ ترى هاي ما لها داعي هاي. حلو، هذا بسفينة Royal Pass بنفس الوقت. هذا game مدمر هذا. أوب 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 أوب. صح، هذا الأول سلمها الأول. قصفنا بالصواريخ احنا يا ماتو. وين يابا؟ هذا الهاي كونج، جيبه حتيتوه، حتيتوه ابو الهاي كونج. اوه، اخذ الكل من عندي. مو سفينة ضيم ضيم. ممكن الكلب لا زحمة عليك، رحمة الله والديك. شنو هاي عمي؟ شنو هاي؟ عزل انت عزل وانت عزل، بيعوا اثنيناتكم سفينتي احسن.